السلام عليكم. اليوم غادي نديرو اكزرسيس، يعني دو اكزرسيس على برودوي سكالير ديال جذع مشترك علمي. دونك باش نزيدو نفهمو اكثر برودوي سكالير، يلا بديناه نزيدو نفهمو. دونك الاكزرسيس الاول، الا سوا ا بي سي ان تريونغل تيل كو ا بي تساوي لا راسين ديال 7 و بي سي تساوي 2، ا سي تساوي 2 بي سي تساوي 3. لك السؤال الاول، كالكولي الكوس ديال بي ان سي et montrer que AB scalaire AC تساوي واحد. دونك هنا كاينين جوج ديال الطرق كيفاش نحسبوا الكوس، ولكن غنقول لك امتاش نستعملوا الاولى وامتاش نستعملوا الثانيه. الميثود الاولى عندنا AB scalaire AC تساوي AB فوا AC فوا الكوس ديال الزاويه BAC. اذا الكوس ديال الزاوية بي أ سي تساوي هي أ بي سكالير أ سي سور أ بي فوا أ سي. صافي. الميثود الثانية كيفاش نحسب هو التيوريم ديال دالكاشي. التيوريم دالكاشي شنو تتقول؟ دالكاشي شنو تتقول؟ التيوريم دالكاشي تتقول لك أن بي سي أو كاري تساوي أ بي أو كاري زائد أ سي أو كاري ناقص 2 أ بي فوا أ سي فوا الكوس ديال الزاوية بي أ سي. إذا الكوس من هنا غنجبدو الكوس ديال بي أ سي غتساوي لك هي إلا حولنا هادي لهاد الجي كنمشيو بشوية بشوية باش كلشي يفهم معانا. دونك غنحول هادي لهاد الجي وهاد البي نحولها للجهة، تعطينا جوج أ بي فوا أ سي في الكوس ديال الزاوية بي أ سي. حولنا هادي لهاد الجي كانت الموا غتولي بلوس، وهذه اللي حولنا لها جي غتولي لنا هي ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2. الا حولت هذا للجي غتولي ناقص بي سي اس 2. اذا الكوس ديال بي ا سي غتعطيك هذه على هذه اللي بقات هنا، يعني 2 ا بي في ا سي. الا بغينا هذه دونك هذه على هذه، اذا هي ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 ناقص بي سي اس 2 على 2 ا بي في ا سي. دونك هذا الكوس وهذا الكوس. اذا امتاش غنخدموا بهذه وامتاش غنخدموا بهذه؟ غنخدموا بهذه منين يعطيونا في المعطيات الاب بي برودوي سكالير ا سي. صافي. ومنين ما يعطيوناش غيعطيونا بي سي، دونك غنخدموا بالتيوريم ديال دالكاشي. صافي. دونك غنخدموا في هذا التمرين. عندنا بي سي ما عطاوناش، برودوي سكالير ا بي برودوي سكالير ا سي ما عطاوهش لينا، دونك غنخدموا بهذا التيوريم. دونك عندنا الكوس ديال بي ا سي غتساوي ليا، قلنا هي ا بي اس 2 دونك لا راسين ديال 7 اس 2 بلس ا سي او كاري يعني 2 او كاري موان بي سي يعني 3 او كاري سور 2 فوا ا بي يعني لا راسين ديال 7 فوا ا سي هي 2. اذا نحسبو لا راسين ديال 7 او كاري هي 7 زائد 2 او كاري هي 4. دونك هنا غتعطينا هي 7 زائد 2 او كاري هي 4 موان 3 او كاري هي 9 سور 2 في 2 هي 4 لا راسين ديال 7. دونك غتعطينا الفوق هي 7. دونك كلها غتخرج لنا هي لا راسين ديال 7 سور 14. صافي. اذا خرجنا هنا الكوس. الجزء الثاني هو كيفاش غنمونطريو كو ا بي سكالير ا سي تساوي واحد. نرجعو للميثود الاولى. شنو قلنا؟ ان ا بي سكالير ا سي شنو تساوي؟ هي ا بي فوا ا سي فوا الكوس ديال الزاويه بي ا سي. اذا ا بي سكالير ا سي شنو غتساوي؟ ا بي شحال هي لا راسين ديال 7. ا سي شحال هي 2. في الكوس ديالنا اللي خرج لينا هو لا راسين ديال 7 سور 14. لا راسين 7 في لا راسين 7 هي 7. 7 في جوج هي 14. 14 على 14 هي 1. صافي. دونك هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني،
ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني فيه جوج ديال الاجزاء. السؤال الثاني عندنا قال لك on considère que ولا واحد le point M tel que هذيك AM تتساوي 1/3 AB زائد مثلا 1/6 AC. السؤال A قال لك كالكولي AM برودوي سكالار AM AC شحال غتساوي. اذا نخدمو عادي غنحسبو برودوي سكالار AM برودوي سكالار AC، يعني AM برودوي سكالار AC. شنو غادي نديرو؟ AM برودوي سكالار AC. AM شنو عندنا في المعطيات؟ هي 1/3 AB زائد 1/6 AC برودوي سكالار AC. اذا هنا بحال تنديرو النشر، هادي غنشرها مع هادي زائد هادي عاوتاني مع هادي، 1/3 AB سكالار AC حيت المعامل ماشي مشكل الا خرجناه، زائد عاوتاني 1/6 AC برودوي سكالار AC. صافي. دابا اليو سكالار اليو هي يو او كاري، اذا الاسي سكالار AC تتساوي AC او كاري. صافي. اذا 1/3 شحال خرجت لينا في السؤال الاول؟ AB سكالار AC خرجت لينا 1، اذا مضروبه في 1 زائد 1/6 والاسي برودوي سكالار AC هي AC او كاري. دونك هنا غتخرج هي 1/3 في 1 هي 1/3 زائد 1/6 AC او كاري هي 4. اذا الا وحدنا المقام كلشي غادي يعطينا 1. صافي. ندوزو للسؤال الثاني مي غادي يكون بي. السؤال الثاني بي. السؤال الثاني بي شنو عطاونا؟ قالك مونطري كو بي هاديك لا droite ام بي ياك اي لا droite A C sont orthogonaux. دونك كيفاش orthogonaux؟ يعني متعامدين، وباش يخرجوا متعامدين خصني برودوي سكالار ام بي او لا بي ام برودوي سكالار ا سي تساوي صفر، معنيتها ان ام بي او لا بي ام عموديه على ا سي. صافي. دونك نحسبوا الام بي او لا بي ام برودوي سكالار ا سي. دونك نحسبوا بي ام برودوي سكالار ا سي. هنا غندخلو علاقة شال بأ. إذا دخلنا بعلاقة، قلت لك غندخلو بعلاقة شال بأ غتعطينا بي أ زائد الأ إم. صافي. برودوي سكالار أ سي. دخلت بعلاقة شال غير في بي إم غتعطينا غنشرو. إذا بي أ برودوي سكالار أ سي زائد أ إم برودوي سكالار أ سي. هادي بي أ برودوي سكالار أ سي ما عندي ديجا حسبت الأ بي برودوي سكالار أ سي. إلا بغينا نقلبو هادي بعدا ساوات لينا 1، إذا إلا بغينا نقلبو هادي غتولي هي ناقص أ بي. إلا قلبنا بي أ كانت بي أ وقلبناها ولات أ بي تتولي ناقص برودوي سكالار أ سي زائد الأ إم برودوي سكالار أ سي. هادي بوحدها قلت لك خرجت 1 مع الموا هي موان زان، وهادي خرجت لينا 1 إذا بلس 1 هي 0. إذا بي إم
عمودية على أسي. ندوزو ليكزارسيس الثاني. نظن ليكزارسيس الأول مفهوم، عاودوه وخدموه بوحدكم وعاودو شوفو التصحيح. ليكزارسيس الثاني غيكون تقريبا بحالو، باش نزيدو نخدمو كتر. صافي. دونك ليكزارسيس الثاني عندنا قالك سوا واحد تريونغل، سوا A B C triangle tel que AB تتساوي 6 و AC تتساوي 5 و BC تتساوي 7. السؤال الأول montrer que الكوس ديال BAC تتساوي 1 على 5. هذا هو السؤال الأول. دونك السؤال الأول ساهل. شنو غادي ندير؟ غادي نحسب الكوس. شنو عندي في المعطيات؟ عندي AB وعندي AC وعندي BC. واش عندك البرودوي سكالير؟ دونك لا. إذا غنخدم بالكالكشي. شنو تتقول لك؟ تتقول لك BC أو كاري تتساوي AB أو كاري زائد AC أو كاري ناقص جوج AB فوا AC في الكوس ديال الزاوية BAC. إذا غنحولو هادي لهاد الشي بحال اللي درنا قبيله. شنو غادي تعطينا؟ تعطينا 2 AB فوا AC فوا الكوس ديال الزاوية BAC تتساوي ليا AB أو كاري زائد AC أو كاري ناقص BC أو كاري. إذا الكوس ديال BAC غتساوي لينا هي AB أس 2 زائد AC أس 2 ناقص BC أو كاري على جوج AB فوا AC. ومن هو الكوس ديال BAC غنعوضو. AB أس 2 هي 36، AC أس 2 هي 25 و BC أس 2 هي 7 أس 2 هي 49 على جوج. في AB قلنا هي 6 في AC قلنا هي 5. إذا إلا حسبناها غتعطينا هي 12 على 60 و إلا اختزلناها غتعطينا هي 1 على 5. صافي. هذا هو السؤال الأول. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قالك calculer AB produit scalaire AC. إذا AB produit scalaire AC شنو تتساوي؟ تتساوي AB فوا AC فوا الكوس ديال الزاوية BAC. إذا AB عندنا هي 6 في AC هي 5 فوا الكوس ديال الزاوية لقيناها هي 1 على 5. نحيدو 1 على 5 دونك غتعطينا هي 6. صافي. B قالك ديدوير on déduire que le BA voilà le BA produit scalaire BC تتساوي شحال؟ 30. دونك خرجوا هاد السؤال. إذا BA produit scalaire BC شنو غادي ندير؟ غندخل بعلاقة شحال؟ عاوتاني فين؟ بلاصة هاد البي ندخل هنايا. فوالا ندخل هنايا بأ. شنو غادي تعطيني؟ غتعطينا هي بي أ تبقى برودوي سكالير بي سي غندخل بأ. دونك بي أ زائد أ سي. غنمشى بي أ برودوي سكالير بي أ زائد بي أ برودوي سكالير أ سي. إذا غتعطينا بي أ برودوي سكالير بي أ قلنا هي بي أ أس 2 صافي ناقص هنا غنقلبو ناقص أ بي برودوي سكالير أ سي. إذا هادي أس 2 بي أ أس 2 راه بحالها بحال أ بي أس 2. إذا هي 6 أس 2 ناقص أ بي برودوي سكالير أ سي لقيناها
هي 6. دونك ها هي 6 غتعطينا هي 36 ناقص 6 اللي هي 30. اذا بي ا برودوي سكالير بي سي تساوي 30. ندوزو للسؤال 3 هو الاخير. السؤال 3 غيقول لك سوا H le projeté ou le projeté orthogonal de point A sur واحد السيغمون BC. Calculer la distance BH. يعني مطلوب منا أننا نحسبو la distance BH يعني المسافة BH. شنو معنية بروجيتي أورتوغونال؟ معنيتها هو المسقط العمودي ديال النقطة A sur BC. يعني تعتبر هو الأش هو المسقط العمودي، ها الأ ها البي سي، عندنا واحد التريونغل بحال هكا صافي. دونك عندنا الأش غتكون هنايا هو المسقط العمودي لي أ سور بي سي صافي. دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو شنو عندنا بعدا البي أ برودوي سكالير بي سي شنو غادي تساوي بي أ برودوي سكالير بي سي. بي أ برودوي سكالير بي سي هاد بلاصه هاد الأ نقدر نعوضها باش بالاش. اذا بي اش برودوي سكالير بي سي صافي. بي اش برودوي سكالير بي سي اذا هي بي اش مضروبه في البي سي. علاش؟ حيت البي ا في البي سي تكتبو كار البي ا برودوي سكالير بي سي بوزيتيف صافي. اذا شنو عطاتنا ان البي ا برودوي سكالير بي سي بي ا برودوي سكالير بي سي شنو ساوات ليا المسافه لا ديستانس بي اش فوا بي سي. ومن هنا نقدروا نخرجوا بي اش. اذا بي اش هذه اش غتساوي لك هذه على هذه. اذا بي اش غتساوي لك هي بي ا برودوي سكالير بي سي سور بي سي مسافه بي سي. اذا غتعطينا شحال خرجت لنا بي ا برودوي سكالير بي سي هي 30 سور بي سي هي 7. اذا هذا هو البي اش. عاود مزيان هذا المسقط العمودي وان شاء الله نزيدوه في تمارين واحده اخرين المره الجايه صافي.